تقتلوا بشر ولا لا؟ واش انا ملي غادي ندوز انا والديا قرن وزيادة وشفت جيراني انا تزاديت هنا يبغوا يحيدوني، انا نسكت منكم. مولاي رشيد درب السلطان، ها انتم كي تتشوفوا هي مجموعة ديال الناس دابا اللي خارجين لان ما عارفينش المصير ديالهم. تيجيو تيقول لك راه خصكم تخويو الديور، راه كاين الهدم، ولكن لحد الان ما خرج عندنا حتى شي مسؤول اللي يتحاور معنا، اللي يشرح لينا يقول لنا غير اشنو واقع. بغينا حنا مسؤول اللي يجي يتحاور معنا يشرح لنا اشنو هو الوضع ديالنا الحالي، واش غنخرجوا هاد السيمانة، واش العام الجاي، واش الشهر الجاي. هادشي كله هواية ما بينش وما واضحش. بالاضافة لهذا، واش بالنسبة لينا حنا ملي كيقولوا لينا خرجوا يعني فين غادي نمشيو؟ واش واحد كيقول لك دابا الاشاعة سبقات الحقيقة، ملي كيقول لك راه كاينه 2000 درهم بالنسبة للحيوط، 5000 درهم، 7000 درهم، واش حنا ما قبلناش ب 7000 درهم و10000 درهم وليتو مهبطينا ل 1000 درهم؟ واش بالنسبة ل 2000 درهم اللي كيتكلموا عليها عندنا باش غادي نكريو؟